اخوان غادي تشوفوا معنا هذا الفيديو اللي فيه واحد العبرة اللي هي كبيرة بالنسبة لهذوك الناس اللي كيتجرؤوا وكيديو الرزق ديال الناس وحدين اخرين. كما كتشوفوا معنا هاد مول الكحل اللي استغل هاد السيد اللي هو كيهضر مع هاد السيد اللي كيبيع ال dessert، وجا الاخوان وهز ليه رزقو من الجيب ديالو. وكما كتشوفوا معنا هاد السيد هذا اللي هو لابس الازرق، هاد المواطن الصالح اللي شاف كل شيء وقال له راه ديتي للسيد رزقو، واجي تشوف معايا هاد السيد هذا المواقف اللي غادي يطيح فيهم. شوفوا معنا هاد السيد هو مسكين اللي هو فقير وجا مسكين كيتقدى غير على قد الحال، وشوفوا معنا دخل باش يتقدى شي الحيمات ولكن ما لقاش هادوك الفلوس اللي كانوا عنده في الجيب. كما كتشوفوا معنا رجع عند هاد مول ال dessert وقال ليه واش ما بقاوش عندك شي فلوس ولا طاحوا ليا هنا. وشوفوا مسكين كيفاش كيقلب في جنابو مسكين وما عندوش باش يتقدى هادوك الحاجيات اللي كان جاي على حسابهم. وكما كتشوفوا معنا هذاك السيد اللي جاب هذاك خونا السارق قال له اجي تشوف هذا السيد هذا الخدمة اللي كيدير والتعب اللي كيتعب من اجل هاد شوية هذا الرزق ديال الفلوس اللي انت وجيتي وديتيهم ليه باردين. شوفوا معنا هاد السيد هذا عقب تنادم مع الحال وشاف هاد الشيء كله. والاخوان صراحة اشنو بان لكم الاخوان في هذا البلان هذا؟